ماما متجوزة؟ من سنتين، وكنت مستنيه الوقت المناسب عشان اقول لك. يا غدا انت كبرتي وانا كمان كبرت، انت هيبقى لك حياتك وانا هبقى لوحدي. مش هتبقي لوحدك، هبقى معاكي. انا راجلك، مش انت اللي كنت بتقولي كده؟ يا بنتي انا مش انانيه، ومش هقبل اني اربطك جنبي طول عمرك. لا انانيه، انت اتجوزتي كمال علشان عايزه تتجوزي، مش عشان تبقي انانيه. مش حرام ان الواحد يدور على امان لنفسه؟ امان؟ امان مع كمال؟ مع راجل؟ مش انت اللي طول عمرك بتقولي لي ان الامان في البعد عنهم؟ انت اللي نقطه ضعفك الوحيده انك حبيتي مصطفى ابو حجر؟ افهمي بقى يا غاده، افهمي بقى، كمال مش مصطفى ابو حجر. انت قلتي لي ان كلهم مصطفى ابو حجر.